وريح والله تتريح، ماك حماق ولا. خوتي الحباب كي دايرين؟ توحشناكم، نتوما مزيانين؟ فين العشران صحابي ولاد حومتي قصر الكبير، كنحييكم من هذا الفيديو هذا. الدري سيدي سعيد راكم عزاز اخوتي الحباب. الدري ديال بالعباس غير تتشاوى السوق صغير. المهم تحياتي عند خوكم عبد الصمد من الطاليان، تحياتي للناس قصر كامل راكم عزاز. و dédicace خويا ولد احمد، ولد احمد وجواد الشرقاوي، محمد تشابيسطا العشيور ديالي. تحياتي للعشرين ديالي كامل اللي قرا معايا واللي كيعرفوني. المهم اخوتي الحباب، جبرتوني دابا غادي للجامع. شنو نقول لكم اخوتي، واحد البرد هنايا في الطاليان اخوتي تبارك الله، البرد بزاف. لاباس هادشي انا غادي جبرتوني نصلي، ندوز direct ندير sport، ندير الرياضة، حيت دابا طلعت ال programme. كنت ندير يومين نرتاح نهار، يومين نرتاح نهار، دابا لا، دابا غادي نبقى ندير يومين كل نهار. يعني صافي الوتيره دابا طلعت، الحرب بدات دابا خوتي. غنمشيو حنا غادي الطريق ديالنا للمساجد نصليو، الله يتقبل من الجميع، نشكروا على الله، ونجيو عاوتاني نوجدوا الماكلة ديالنا ونخرجوا نترزقوا على الله، نشوفوا عاوتاني شي خدمة لا يسرنا فيها اخوتي. المهم اخوتي العزاز، اخواتاتي، انت اللي كتشوف فيا ابارك عليك like مزيان. ها انتم اخوتي الطبيعة ربيعة. هنا باش مزيانه في الطاليان اخوتي، يعني عندهم الشجر تبارك الله بزاف والخضوريه، يعني انتم عارفين ان الخضوريه كتعطي الاكسجين، وهذا مزيان، فهمتوني اخوتي. الطاليان فيها شي طبيعة زوينة، وش نقول لكم شي برد تبارك الله. هاد البرد هذا صالح شي طويجين وشي مجمر، شي برد اتاي بالشيبه هنايا. الحمد لله باش تعرفوا هنا راه كاينه الشيبة، كاينه النعناع، الماكلة المغربية كاملة هنايا، وكاينه مغاربة كيبيعوها، كلشي موجود هنا. ماكله المغرب راه كاينه هنايا، يعني طيب طواجن، طيب طعام، راه كلشي كاين هنايا. بالمناسبة راه حنا راه كلينا الطعام هنايا مع شي ناس الله يكثر خيرهم، مغاربة كيعرفوني. مشيت واحد الجامع صليت فيه، جابوا لنا واحد القصعه الطعام تبارك الله، والله يعطي الصحيحة اللي طيب هذاك الطعام. الطعام ديال الوالدين كتاكلوه في المغرب كليناه هنايا باش تعرفوا اخوتي. كما قلنا لكم هنا كاينه الطبيعة مزيان على حسب الاكسجين. وهذه دابا راه الضباب اخوتي. les vidéos كاينه شي ناس كاين commentaire يعني كيفاش تقرب لا خدمة وهذه. كاينه بزاف ديال الطرق اخوتي كيف ما كتعرفوا. تقريبا الخدمة اللي كنتي مثلا من التليفون، يعني كاين الجروبات في فيسبوك كما درت انا. دابا انا في المدينة اللي الناس اللي في طاليان هنايا دير cerco lavoro، cerco lavoro كدير المدينة اللي فيها. انا درت cerco lavoro a Modena، عطاوني الجروبات اللي في المودينا كاملين. دخلت يعني كيحطوا l'offre ديال الخدمة، العروض كيحطوهم اللي مناسبك كتدخل. يعني كاين اللي كيحط النمرة ديالو، كاين اللي كيعطيك الجيميل، يعني تبوستالي ال CV ديالك في الجيميل وكيعيطوا لك. شنو نقول لكم اخوتي، قسما بالله العلي العظيم انا هضرت مع شحال 4 الناس من الفيسبوك، وهضرت معاهم على حسب الخدمة، وهضرت مع واحد السيدة على حسب عندها restaurant، قالت لي دوز المدة ديال 60 يوم، حيت عندي واحد الورقة انا خرجت لي عندك الحق تخدم 60 يوم، تدوز 60 يوم ونخدم. دابا راه علي نخدم. قالت لي صافي اجي مرحبا بك، عطيتها ال CV ديالي وعطيتها كلشي. قالت لي دابا شي مده قليله وكنتوكلوا على الله. كما قلنا اخوتي، يعني تبوستولي بسميتو ال CV ديالك في ال groupe، كدير cerco lavoro a Modena ولا روما ولا بولونيا، كتعطوا الجروبات، كدير اشتراك في الجروبات، راه يوميا كيحطوا العروض اخوتي. يعني بغيتي تخدم مؤقت وتخدم للشهر على حسب انت شنو باغي. كما كتشوفوا هاد الضبابه مورايا اخوتي، فهمتي اخوتي العزاز هاد الضبابه. واحد الموضوع اللي غادي نهضر عليه فيديو جديد ان شاء الله، يعني المعيشة انا في طاليان واش رخيصة ولا غالية، راه هادشي راه غادي نهضر عليه في فيديو. نمشي لل supermercato غندير les vidéos وتشوف الاثمنه هنا باش تعرفوا. راه كوميره عادية كنديوها في المغرب كدير درهم ونص ولا 2 دراهم، كدير هنا 6 دراهم، هذه عادية 7 دراهم، قول 7 دراهم كدير كوميره عادية 7 دراهم. على حسب هنا الخبز غالية، هنا ما كيعجنوش، ها باش تعرفوا ماشي بحال المغرب، هنا ما كيعجنوش بحال المغرب. كوميره 7 دراهم 8 دراهم، كاين الكوميره دير ب فرانك اورو، كاين كوميره كدير اورانوس. هنا يعني كدير خبز كتوزنها، ماشي بحال المغرب ولا باقي الدول العربية، الجزائر تونس مصر، يعني الخبز كدير ب2 دراهم، درهم ونص كوميره، هنا لا 7 دراهم. المهم فيديو اخر، الفيديو اللي جاي ان شاء الله يعني نشارك معكم اثمنه ديال الخضر هنا والفواكه ويعني وكل شيء هنا باش تعرف الفرق ما بين يعني. الثمن اللي في المغرب او العرب والثمن اللي هنايا في الثمن هنايا في ايطاليا. يديات اخوتي، والله باقي ما عندي لا سيبورا لا والو، يديات. انتما كتشوفوا مورايا الضبابه اخوتي، فهمتوني اخوتي. هنا القضية فهمتي، هنا باش زوينة انك تخدم regalo، عفوا تخدم قانوني هنايا، يعني كدير ورقات ديالك والمسائل ديالك على حسب contrat ودير ورقاتك، هذه باش مزيانه. ويعني كتخدم وانت مرتاح وتخدم salaire زوين هنا في الطاليان باش مزيانه، يعني كيكون ال salaire طالع شوية، وفي نفس الوقت انه كتجبر شي حوايج غاليين، وفي نفس الوقت كاين رخاص. يعني انت خصك تخدم عقلك تمشي لحاجة رخيصة وتخدم. بحال انا كنمشي لواحد الجزار في تشيندرو، كنمشي نتقدم عنده المسائل رخيصة وثمن مزيان، كندير الخضرة يعني الماكلة المغربية كاملة كدير كتقام عليا رخيصة، يعني شحال 75 اورو كدوز لي 15 يوم، هذا مزيانه. 75 اورو 15 يوم راه مزيانه، واكل شرب فيها قهوة اتاي السكر فيها كلشي. يعني هنا خصك تخدم عقلك. القضية ديال سميتو لا راه تشيط ما تشيطش، انا 24 سنة وعلى حسب الارزاق، وكله بالطريقة ديالو باش كي يعني تدخر الفلوس. المهم اخوتي دابا ان شاء الله راه قربت للجامعة اخوتي. السلام عليكم، ونشوفكم في فيديو واحد اخر. ايوا ما كنتش مشترك اشترك، يلا واحد، السلام عليكم.